la langue française pour apprendre la langue étape par étape à la base. Très bien. السلام عليكم، مرحبا بكم جميعكم في قناتكم التعليمية لا لونغ فرانسيز، قناة تهدف إلى تعلم هذه اللغة من الصفر إلى الاحتراف درجة بدرجة. سوف نصل إن شاء الله، هذا هو شعارنا. اليوم طليت عليكم مع سبورة باش نوضح لكم المعلومة، باش نوسطها لكم ونجعلها لكم قريبة ملموسة، وإن شاء الله باش نحاول نشرح لكم واحد الدروس اللي مهيئاهم لكم من القلب باش يوصلوا لكم ديريكتومون. نتمنى الكل اللي مشاركين عندي في القناه انهم ما ينساوش التعليق، ما ينساوش لايك من عندهم، وبارطاجيو القناه باش تكبر بينا وباش تحفزوني ان شاء الله نقدم لكم مزيد من الدروس. واللي كيتفرج فيا ومازال ما تابوناش يتابونا. وشكرا لكم انني طليت عليكم مع السبوره باش نوصل لكم المعلومه. اليوم عندي درس لكم مفيد جدا من البدايه. كيف كنقول لكم دائما كنبداو لي شوز من البدايه. عندنا درس في الغرامير. في الغرامير لا فراز بالعربيه هو الجمله. غنتعرفوا اليوم في هذا الدرس على الجمله. امتى غادي نحاولوا نفرقوا بين هاد الجمله واش جمله عندها معنى او لا. اذا هيا بينا غادي ناخذوا الكلمه او الجمله الاولى. الجمله الاولى comment est le Maroc? Comment est le Maroc? Comment est le Maroc? كيف هو المغرب؟ كيف هو المغرب؟ اذا لا لاحظتوا هذه جمله عندها معنى، كتبغي توصل لنا سؤال. الجمله تقدر توصل لنا سؤال، تقدر توصل لنا معلومه، تقدر تكون جمله تعجبيه. هادشي اللي غادي نشوفوه بانواع متعدده من الجمل. ناخذ الجمله الثانيه. الجمله الثانيه لو ماروك. نبقاو في التيم ديال لو ماروك. اي ان هذا راه لو فيرب، هذا هو الفعل. ان beau. B avec le son O, c'est beau. هنا عندنا بوين. عندنا هاد لا فراز كتبدا لينا ب. هاد لا فراز كتبدا لينا عفوا. هنا عندنا لو ماروك. لو ماروك اي ان بو بي. المغرب بلد جميل. هنا تاني الجمله لاحظتوا كتوصل لنا واحد المعنى وكتسالي لنا بنقطه. الجمله الاولى كتسالي لنا بعلامه استفهام. علامه استفهام باللغه الفرنسيه هي بوين دانتيروغاسيون. وهنايا عندنا في الجمله الثانيه كتسالي لنا بنقطه. لا لاحظتوا هنا في الجمله الاولى والثانيه اش كتلاحظوا؟ ان دائما اي جمله كتب في اللغه الفرنسيه كتبدا لنا بلتر اون ماجيسكول. الحرف الاول كيكون اون ماجيسكول. بالنسبه للجمله الثانيه نفس الشيء. هاد ال راه كومسا كتكتب اون مينيسكول، ولكن اون ماجيسكول كومسا او بيان كومسا. سي كلير. نفس الشيء بالنسبه للسي. عندنا هنا اون مينيسكول، هنا اون ماجيسكول، هنا عندنا اوسي اون مينيسكول. تري بيان. دونك لا لاحظنا ان الجمله كتبدا لينا بالماجيسكول وكتسالي لينا بنقطه او بعلامه استفهام او بعلامه التعجب. اذا لا phrase est une suite de mots qui a un sens. هي مجموعه كلمات متتابعه عندها معنى. La phrase est une suite de mots qui a un sens. معنى. Chaque phrase commence par une majuscule.
chaque phrase commence par une majuscule. أي جملة كتبدا لينا بالحرف بالماجيسكول، الحرف بالكبير. et se termine par un point. قلت لكم أن أي جملة كتبدا لينا بالlettre en majuscule. Lettre en majuscule, ça veut dire comme ça, ou bien comme ça. L, bien C. Par exemple, G, ou bien J, ou bien M. هادو هما les lettres en majuscule. N, etc. بالنسبة la phrase toujours commence par un point ou bien une majuscule et se termine par un point. كتسالي بواحد النقطة. النقطة فيها ثلاثة الأنواع أو أربعة الأنواع، ماشي غير نقطة كتسالي لينا بان بوان، ça veut dire un point. تقدر تسالي لينا aussi بعلامة الاستفهام، يكون عندنا سؤال، علامة استفهام un point d'interrogation. ولا كتسالي لينا بعلامة تعجب point d'exclamation. Un point d'exclamation. وكيف قلت لكم راه الجمله راه كتكون عندها معنى، ماشي ça veut dire اللي دات لينا بالماجيسكول وسالات لينا بالنقطه راه هي جمله او شي فراز. لا، خص يكون عندها معنى. هادشي اللي غنشوفوا واحد ليكزارسيس بتيت اكزارسيس اللي غادي نحاول نتيستي فيه، تختبروا فيه واش فهمتوا شنو هو المعنى ديال الجمله. او كتسالي ب 3 points de suspension. 3 points 3 points de suspension. Trois points de suspension. Eden, la phrase est une suite de mots qui a un sens. Chaque phrase commence par une majuscule et se termine par un point. Que ce soit un point comme ça, ou bien un point d'interrogation comme ça, ou bien un point d'exclamation comme ça, ou bien 3 points de suspension. كيف قلت لكم وشرحت لكم ان الجمله كتبدا لينا بون لتر ماجيسكول وكتسالي لينا كي سو تيرمين باغ ان بوين، كو سو سوا ان بوين عاديه، نقطه عاديه، ولا كتسالي لينا بان بوين دانتيروغاسيون علامه استفهام، ولا كتسالي لينا بعلامه التعجب ان بوين ديكسكلاماسيون، ولا كتسالي لينا ب 3 بوين دو سسبونسيون، ثلاثه نقاط ديال الحذف. اذا اليوم غادي نخدم معكم واحد التمرين، غتحاولوا توقفوا الفيديو تشوفوا لي فراز، تسمعوا بعدا لا كيسيون اللي غنقول لكم، تسمعوا لا كيسيون وتحاولوا تجاوبوا على الاكزرسيس. الاكزرسيس ديالنا في هذا الدرس ديال لا فراز هو اننا غنشوفوا هاد الجمل، جمله ا، جمله بي، جمله سي، جمله دي، جمله او، وغنحاولوا نجاوبوا على لا كيسيون. شنو هو لا كيسيون؟ لا كيسيون دو ميتر او بيان مي اون كروا دوفون لا فراز، غدير واحد العلامه قدام الجمله اللي بانت لك هذيك هي الجمله، هذيك سي اون فراز. نقراو لا بروميير فراز وغنشرحها لكم بالدارجه وغنعطيكم واحد الفرصه انكم تجاوبوا راسكم. la première phrase, le professeur nous parle de l'histoire de cette région. Le professeur nous parle de l'histoire de cette région. لا لاحظتوا هاد الجمل كاملين راه كيبداو لينا بالماجيسكول وكيسالوا لنا بواحد النقطه من هذوك الانواع اللي قلت لكم، ولكن دابا فاش بقات في المعنى، حيت لا فراز سي اون سويت دو مون كي ان سونس، مجموعه كلمات اللي عندهم معنى كيكونوا مع بعضياتهم واحد المعنى. شنو هي المعنى ديال الجمله الاولى؟ لو بروفيسور الاستاذ نو بارل يكلمنا دو ليستوار دو سيت ريجيون، على التاريخ ديال هاد الجهه، مفهوم؟ اذا لا بانت لكم سي اون فراز غديروا واحد الكخوه في هذاك المربع اللي بالازرق. داكوغ، ندوزو نشرح لكم انا لا دوزيام فراز.
tu غابة habite. tu غابة habite. انت الرباط تسكن. مفهوم؟ الجملة راه كتبدا لينا بواحد الاسم تابعوا الفعل غدا باش المفعول به. اذا ردوا البال، واخا كتبان لكم راه عندنا هنايا ماجيسكول و كي سو تيرمين بار ان بوين، ردوا البال. دونك الا كانت جمله غادي سي اون فراز غدير واحد الكخوا تماك، لا ما كانش tu ne mets pas. La phrase c'est avez-vous des amis à Tanger? Avez-vous des amis à Tanger? غادي ندير لكم محدث فيما بعد على الجمله الاستفهاميه. هنايا كنقدروا نقولوا vous avez des amis à Tanger ونديروا غير علامه استفهام، ولا كتكون لانفيرسيون دو سوجي، كنقلبوا الفيرب مع لو سوجي. قالك واش عندك اصدقاء في مدينه طنجه؟ بان لكم عندها معنى هذه الجمله، غديروا علامه ماك في هذاك المربع اللي بالازرق. لا فراز دي quelle belle région. quelle belle région. وعندنا علامة التعجب، ما أجمل هذه الجهة. مفهوم؟ غالا كانت بانت لكم جملة عندها معنى غديروا devant لا فراز واحد الكخوا. لا فراز شفشاون. شفشاون هي مدينة، شفشاون الون نو. شفشاون نمشيو ليها. زعما بغاو يقول لهم ان مدينه شفشاون نمشيو لها. واش بانت لكم هذه الجمله شي فيها مقاده في المعنى او لا؟ الا بانت لكم مقاده غديروا واحد العلامه. فيديو جاوبتوا على السؤال، جاوبتوا على السؤال اللي عطيتكم وتمكنتوا من فهم التمرين جيدا ومن التمييز بين الجمله وبالجمله الجمله اللي ماشي جمله اللي ما عندهاش معنى. ندير معكم لا كوريكسيون. صحيح le professeur nous parle de l'histoire de cette région. الأستاذ يكلمنا عن تاريخ هذه الجهة أو المنطقة. بانت لكم عندها معنى؟ وي عندها معنى. يا سونس عندنا كتبدا لينا بالفاعل مفعول به. الفعل parle de l'histoire de cette région. Donc je mets un croix. Bien une croix. Pardon. Je mets une croix. Très bien. La deuxième phrase, la phrase B. Tu rabat habite. أنت الرباط تسكن. اش بان لكم؟ مازال قلت tu habites à Rabat. هذه غتكون عندها معنى، اما tu rabat habite راه ما عندهاش معنى. اذا هذه ce n'est pas une phrase، ماشي جمله. دونك ما نديرش علامه عليها. باردون. اذا ماشي جمله. بالنسبه لا troisième phrase ou bien la phrase C. Avez-vous des amis à Tanger? عندك أصدقاء في طنجة؟ معنى صحيح ومعنى تام. إذا غندير واحد une croix devant la phrase. La phrase D. Quelle belle région. ما أجمل هذه الجهة. إذا عندها معنى كتوصل لنا معنى التعجب. إذا غندير قدامها devant la phrase une croix. في الجملة الأخيرة dernière phrase شفشاون allons nous. هذه اللي بغينا نقادوها راه نقولوا nous allons à شفشاون. nous allons à شفشاون. ما يمكنش نقولوا شفشاون allons nous. شفشاون نمشيو عاودوا ليها. ما جاتش ما عندهاش معنى تام، حيت الجمله كتبدا لينا بواحد سوجي تابعوا فيرب عاد باش كيكون لو كومبليمون. ولا مثلا نقولوا شفشاون est une belle ville، اما باش نقولوا شفشاون الون نو. دونك عندنا هنا دو فراز اللي ما عندهمش معنى وهما ما كيكونوش لينا ما كيشكلوش لينا اون فراز. عندنا لا فراز بي اي لا فراز او. كنتمنى هذا الدرس يكون مفيد لكم وانكم تستافدوا من هذه الامثله. نقدر نعطيكم دابا امثله شفويه. باغ اكزومبل as-tu visité Casablanca؟ as-tu visité Casablanca؟ واش زرت مدينه الدار البيضاء؟ كتسالي ببوان دانتيروغاسيون. هذه جمله. مثلا كيل غراند موسكي، ما اكبر هذا المسجد. هذه كتسالي لينا بعلامه تعجب بوان ديكسكلاماسيون وكتكون لينا جمله عندها معنى. باغ اكزومبل مونا جو افيك سا سور، كتسالي ببوان وعندها معنى تام. منى تلعب مع اختها.
هذا معنى تام. اذا الجمله كتبدا لينا بالماجيسكول كتسالي لينا بالبوان من الانواع اللي عطيتكم، وكتكون اهم حاجه ان سويت دي مو كي ان سونس، مجموعه كلمات متتابعه عندها هذا المعنى. كنتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم ونال وكان عند حسن ظنكم واستفدتوا منه الكثير. كنفرح ملي كنلقى لايك تحت الفيديو والتعاليق الجميله ديالكم. شكرا. ولا عجبكم هذا الفيديو حاولوا ديروا لايك باش نعرف واش هاد الطريقه اللي دابا بديت بها حاولت نوع لكم واش فعاله ولا لا، واش كتوصلكم ولا لا. والطريقه اللي كتعتمد حتى من الاول في القناه ديالي غنبقى دائما مره نعتمدها في دروس اخرى. وشكرا على متابعتكم، شكرا جزيلا. ميرسي افو.